جود مورنينج. ثالث يوم وعدكم اول نهار بداي 1 داي 2 داي 3 بالبترون. 72 ساعة و51 وقفة 21 ضيعة. ما بعرف يا ريت حد عدينا كم كيلومتر عم نعمل، كم منقوشة اكلنا والناس اللي بتعقد التقينا فيهم. بترون المدينة أكيد، بس بترون القضاء أكثر من 270 ألف متر مربع أو تقريبا هيك شيء، بمنطقة كتير حلوة بتبلش من صفر يعني على البحر وبنطلع all the way على أرز تنورين على راس يمكن تقريبا على 2700 وشوي. وهيدا المنطقة بتاخد العقل. بس في ضيعة يعني مع محبتي لكل الضياع، في ضيعة بحبها كتير اسمها نيحة، اكتشفتها مش كتير من زمان، مؤخرا صغير الطريق بتوصل لعندها، بدها طريق والطريق ضيقة شوي، بس وين ساعات بتوصلوا اتس worth it. البيوت القديمة وأهم شيء الناس اللي بتاخد العقل. عرفكم على يوسف هيك بنبلش النهار بداي 3 بالبترون. ميرسي كتير، من عندهم امبارح عشية، تعشينا مع بعضنا وبيطلع كل مرة بسيارته بياخدنا لهون. ثانك يو سو ماتش على كل شيء. نيحة اليوم قطعة سريعة من أحلى بلد بالعالم. بنبلش بقهوة بين الأرزات 1550 متر علو عن سطح البحر، هوايات بعقده، الشمس عم تطلع من ورا القرن السوداء، البحر بيبين من تاني ميل، يعني برايسلس اونلي ان لبنان اكسبيرينس. بتعلقكم بأرضكم أكتر وأكتر، بصيروا تقولوا نو واي ما جربناها مرة بالسنة. قطعنا بسلام. مشوار اخذ معنا تقريبا اقل من نص ساعه، بتجرد بمناظر بتاخد العقل، بتاخد العقل. وصلنا على طريق زفت بس نحن بطلنا ببترون. مزبوط؟ يس. صرنا بحدث جبه، يعني اول حدث جبه اخر تنورين، ومن هون رح نكفي الطريق تنرجع نوصل على البترون على نيحة، بس بطريق شوي احسن من اللي كنا فيها. قديش حلو لبنان وقديش موصول ببعضهم. برمنا نيحة وحكينا كتير، بس بعد ما شفنا شغلك الأساسي. شغلك الأساسي شو؟ عم نعمل فارم، موجود الفارم اورجانيك فارم سيرتيفايد، وعم نبيع لشركات وعم نبيع برايفت. عاملين شيء اونلاين مع باكجينج، بنعمل دليفري لبيروت لسور عم نوصل، وهي السيزون اللي بنشتغلها بس بالصيفيه. خس بندوره، كل شيء بيخطر على بالكم بتلاقوه. شو هالعظمة، شو هالعظمة، شو هالكومبينيشن، يعني ربنا خلقهم مع بعضهم، الزعترات والبندورة الجبلية اللبنانية. بالكامبينج هيدا الروم سيرفيس، واصلين دغري لعنا. هاي توني. هاي كيف صحتك؟ ماشي الحال؟ ماشي الحال الحمد لله. رجعتني تقريبا 15 سنة لورا. يا ويلي. تركتها مثل ما هي، مثل ايام الكشافة. مزبوط. وما نزعتها بشيء جديد. رتبنا حالنا بالطبيعة وبس. هون المحل اسمه نيرفانا، فيك تجيب اللي بدك اياه، وفيك اذا بدك شيء من عنا نحن مأمنين، وعنا مطبخ، عنا قعدة، عنا خيمنا، وعندك خيمك اذا بدك تجيبهم كمان في اللوكيشن.
نحن بنص الحرش، بس حاسس حالي بمطعم لبناني. بس مطعم لبناني مزبوط. هذا كان نحن عنا مطبخ. اول شغله بحب اقول لك كل شيء عم بتشوفه هون معمول هلا فريش، يعني هدول قطفناهم من جنينه من فوق، بندوره والخيار، حتى الزيتون اكيد بده تحضير الزيتون كمان من هون. هاو الزيتونات هونيك، لبنه بلديه، جبنه بلديه. اوقات بناخذهم من هون، اوقات من اولاد الضيعه، هن كلهم بيعملوا قصص فريش بنفس النهار. كمان البيض بلدي، وكمان عنا الست عفيفه هي اللي بتعملنا الاكل، اللي بتهتم لنا بكل شيء، حتى هون فيتين بلدي. شو اسمها؟ شو اسمها المدام؟ ست عفيفه، فينا نقول لها عفو. يا عفو نقيشك توب. انطوني، نحن هون اذا اجى حدا لعنا مش بس بيجي بينام وبقوم مش عارف شو بيعمل. اول شغله بنعملها بس يقوم اذا بده عنا كرات تمثيل، لانه انا عامل تياتر واضح وجاهز لكل يلي عنده باشن. اثنين عنا اكتيفيتيز من الرياضه يلي هي اسكالاد، ارشري، قصن الشاب، وهورس باك رايدنج، خيل. تمام. هذا الدير تأسس من جملة الأديار من بعد حرب 1860 على أيام رئاسة الأباتي، الرئيس العام الأباتي إفرام جعجع الفجراني. بهالفترة صار كتير عودة للضياع وتنشيط للحضور المسيحي بالجبل. بلشوا الرهبان يفتحوا أديار مدرسة. الدير اسمه سيد النجع بصة، على اسم بصة، هو حي من كفور العربي، ضيعة كفور العربي، بسموه بصة لأنه الشمس بتبص فيه، بتلمع بتضوي. دونك هالمنطقة هي منطقة نور وإشعاع، ودائما الشمس ضربته من الشروق للغروب لبعد الظهر. هيدا الجمال كله شو؟ هيدا جمال الله بعته تنحنا نستغله. بيتكم هون؟ هيدا بيتنا وهيدا بيت الضيافة. رائع. كم سنة صار لهم هالبيوت؟ هيدا فوق ال 200 سنة. حتى بيتكم يعني بعده سقفه خشب بعده؟ فوق ال 200 سنة. واحد بيجي لعندكم بعيش معكم؟ أكيد. بيت وحده بس الأكل من عندكم، الاهتمام جدا فوق الطبيعة. كم شخص فيكم تستقبلوا هون؟ نحن فينا نستقبل نوم 20. 20 شخص؟ ايه، و100 100 شخص بس بفيه. ما هو مثل ما هو ما ابدا. طيب مين كان قاعد هون من زمان؟ هيدا بيت عمه لجدي. مثل ما هو خشباته حجراته ماشي انا زي الحديدات حاسطق بس ما في شيء ابدا. مش عامل شيء. وكل البيت هيدا على حجر يعني شقفتين حجر. شقفتين حجر. خبرينا عن هالترويقة العظيم. هاي الترويقة اللبنانية الأصيلة من الكشك للجبنة للبيض بقوارما للبندورة البلدية للمربيات، كل شيء أنا بعمله بإيدي، حتى كل شيء يعني له يعني جوزك بيستقبلون انت بتهتمي فيهم بالكواليس. روعة. الملوحة البندورية كان واحد عم بياكل سكر ما بياكل تفاحة، مش معقول. نفتقد له هيدا، ما في منه بالسوق. هيدا من أرضنا، من الطبيعة، من المي نظيفة. هيدا بسموه كشك أخضر. شفتوا لونه؟
الكشك قبل ما يتنشف ويصير بودرة على السطح. مش عم بقدر اوقف اكل بندورية. باي أنطوني، ما تطول علينا. باي. تسمعوا كثير عن دوما؟ بتسمعوا عن دوما من احلى ضيعة لبنان؟ رح فرجيكم ليه. يلا نعمل برمة سريعة. ما قلت لكم السوق بيعقد. من بعد التمشية الكبيرة بقلب السوق بتفوتوا من باب لباب لباب، بتشتروا مونة، بتشوفوا اشياء كثير حلوة وبتصوروا أكثر من 50 صورة، بتاخذوا بوزة وبتكفوا مشوار. شيء روعة من روعات. واحد بيوصل لهون وبيضيع، ما بقى يعرف بأي طريق بده ياخذ وين بده يطلع. هي أرزات تنورين بس هي أكثر بكثير من هيك. صحيح، هي مش بس محمية أرز تنورين يلي مساحتها 160 هكتار، توصل لحدث الجبي، نيحة، وكفور العربي، وقنات يلي هي 600 هكتار، 6 كيلومتر مربع. أكبر تجمع أرز فينا نقول بلبنان. صح، هي تعتبر أكبر غابة ككثافة شجر أرز، مش بس المحمية مثل ما قلت، مع تنورين وحدث الجبة وامتداد هالغابة كلها سوا الطبيعي. بيوصل السواح على مدخل محمية، بيستقبلون الشباب القايدية على المدخل المحمية بالكيوسك، بياخدوا خريطة وبياخدوا شرح للممرات الموجودة بقلب الغابة. في يمشي السيح من ساعة، ساعة ونص ل3 ساعات ضمن الغابة، وبيرجع لنفس المحل، بيبلش من نفس النقطة وبيرجع على نفس النقطة. بس اللي بيحب المشي الطويل السايح في يبلش بهالمحمية، يوصل على تنورين تحتها درب المحابس عاملين، ولا حردين بيوصل في، بيقدر يوصل على تنورين فوقها يلي هو درب الجبل اللبناني، وفي عاملين درب المطاحن من تنورين الفوقها لتحتها، بيقدروا يشوفوا المطاحن القديمة على الماء وغيره. اهلا وسهلا فيكم بتنورين. انتو هون على ارتفاع 1850 متر. ما حدا في يوصل لهون تيزور الغابة الا وبده يحول على صاج مداني. نحن هون اطيب صاج، اطيب لقمة. هيدي منقوشة with a view. اهلا وسهلا فيكم عنا بايكو داليدا بتنورين على مدخل محمية أرز تنورين. نحن مثل ما بتعرفوا، بتعرف كل الناس، الحمد لله يعني صرنا نحن بحدود 10 سنين هون. نحن فتحنا هالاوبرج وهالمطعم اللي هو اكل بيئي، اكل طيب. الناس بتجي بتقضي نهار كامل بالمحمية وبتجي بتاكل عنا وبتنام، وتاني يوم بيكملوا رحلتهم، خاصة اللي عم يمشي على طريق درب الجبل اللبناني أو اللي بيجي بيحب يقضي نهار عنا هون بتنورين.
Welcome to Lace Fountain. أهلا وسهلا فيك بليس فاونتن أوتيل. هو أوتيل عين الراحة. هون في ضيعة قريبة اسمها عين الراحة. عمي هو من عين الراحة. So حب يعمل أوتيل هون. As you can see هون is the most famous spot للmountain climbing. So نحن الأوتيل بيطلعوا الناس أول شيء بيريحوا بالهم من بيروت. They release stress and they can do activities. You can walk by the river, you can mountain climb, you can hike up to the village. في عندك شلالات كفر حلدة، بيلوع بلعة، محمية الأرز. يعني في كتير قصص فيك تعملهم هون. واهم شيء واحد يطلع يريح راسه. سو الاوض كتير كبار، الترويقه كتير طيبه كتير كبيره. ببلشوا البرايسز 360,000 لشخصين مع ترويقه، وعندك ب 400,000 وبتطلع لل 900، يعني من الشخصين لل10 اشخاص حسب شو الريت. يعني وي كان اكوموديت لهذا الشيء. تشيرز. اهلا وسهلا فيك بسما بشعلة. هيدي بشعلة الأثرية، بشعلة الزيتون 4000 سنة قبل الميلاد. نحن الأصل من الضيعة بس سكان بيروت. العالم كله ببيروت فاتحة مطاعم ومكوترة هالمطاعم بلزق بعضهم. أنا أخذت قرار إنه بدي إجي أقعد هون بوجه أرز لبنان، افتح هذا المطعم لوكيشن وسميه مطعم سما بشعلة، لأن إنك مثل ما إنك شايف كأنك قاعد بالسما، يعني مش إنه بنايات حدك ومدري شو، هذا قاعد بالسما بالفضاء طاير. شو السيجنتشر موجودين هون؟ انتبهت انه التشيز رولز غير التشيز رولز اللي بيكونوا بالسوق. صح. كبده، رقات، اشياء سبيشاليتي انه نحن بينزل في اشياء كثير بينزل بالفخار، بيضه بقوارما بتنزل بالفخاره، الني بينزل على بلا خشب، مش ما بينزل بالصحن. القعدة عندكم لذيذة، كاسك، مشونا من المطعم. عن جد. من هون بتشوف دوما المنظر مثل ما قلت والارزات. مزبوط مزبوط. من هون محل ما بتحسوا حالكم بالسما رايحين لهونيك بنص الشجرات، بالنص مع منظر كمان على دوم. مشوا قصيرة 3 دقايق وهي اخر طلعة وبنوصل. حلوة كتير الفكرة، كاتب تشير اب بتبين من الجبل محل ما تكونوا من كل دومة. very interesting. amazing. واو عن جد واو. زحمة امشي على الشجرة رح نفتش عليه. وين رحت؟ يلا جاي. تومي خوات قالوا لي جاي على محل هو كامبينج، بس كل ما اقطع بالجبل ما كنت عم شوف شيء، كنت عم شوف خضار. اند ذن بتفوت على محل جونجل. انا شو شفت رواق، شفت ريسايكلينج، شفت ديتيلز، شفت او ماي جاد، اول مره يمكن بلبنان بشوف هيك شيء. صراحة هي الفكرة بلشت بطريقة كتير عفوية. كانت قعدة صغيرة لإلي ومشيت شوي وصارت هلا مثل ما انك شايف هذا الكامبينج سايت. كم شخص فيك تستقبل؟ بحدود 50-60 شخص وعم نوسع. هيدي وحده من القعدات، مثل كل قعده بتجي برايفت، الجروب اللي بيجي بيقعد فيها بتكون برايفت لإله. القعدات مثل ما شايفين فيها الدوليب والطاولات كلهم معمولين باي هاند ميد بايدي، اب سايكلينج ستايل، ما بنخلي شيء يروح كبع الطبيعه. هيدا الستوف او الوجاء او الصوبيا اللي بينشوى عليه وبذات الوقت بيتولع فيه نار بهالطريقه من هون، ومن فوق بينمسح بيتنظف وبصير جاهز لينحط عليه حيلا شيء بحبوا ياكلوه. هاي مايا. سافا؟ اهلا وسهلا فيك. خبريني شوي. خبرك، اول شيء كنت ناطرتكم، تاني شيء رح اعرفكم اليوم على بيت جدي اسكندر يلي هو ريسنتلي نيو جاست هاوس بشعلة. وام سو اكسايتد حتى تشوفوه وتشوفوا الديتيلز القديمه اللي فيه اللي هي شغل جديد. كم شخص بيقدر يقعد فيه؟ 4 اشخاص. منظر على كل الضيعه. الشغل العتيق اللي فيه
كله يعني نحن ماشيين كله في شبابيك وبواب، وهيدا المطبخ الصغير المهضوم مع المشك القديم مع تطريز هو اللي رح ستة للماما رجعنا حطيناهم and that's it. حتى السيفون الطريقة القديمة I love it. تخيلوا بيت اكيد بيت شرعي 4 اشخاص تقريبا بس ب 150,000 على الليله، ارخص ما انه تستاجروا بيت على شهر. واو اميزنج. باتريك بشغله كبيره، ضيعه قديمه، زيتونات من الوفات السنين، وكمان عندكم تريلز واسم الله مش تريل و2 7 تريلز عندنا. قصة بشعلة تريلز بلشت من 3 سنين على قد، اجانا دعم من اليو اس ايد ومن جمعية بشعلة للتنمية ومن بلدية بشعلة، صار في ديل بينهم ثلاثتهم انه يكون في اوبننج لمشروع الزيتونات تينعرف قد ايه مضبوط عمرهم، لانه 2045 سنة عمرهم الزيتونات. قررنا انه بهيدي البومينج الكبيرة يكون في اوبننج للمشروع ويكون في وراه تريلز حلوين كتير من السنتر الزيتونات تبع بشعلة تفلش على كل بشعلة، فنحن عندنا 7 تريلز. عندك درب الشقة 2 كيلومتر ونص، ساعة وربع بتشوف فيها كل بشعلة. عندك درب الصليب تلة كتير حلوة بتبين على كل شمال وعدومة بفيو صليب فوق. عندك درب القلعة هي اللي فيها الحضارة الأطورية، وهي الحضارة الأطورية حضارة مفقودة بلبنان، أول مرة تلاقت عنا هون ببشعلة. عندك درب الشير في اللي فيه مشروع شير أب، هي الدرب اللي هون مع درب القلعة، مشروع كتير حلو. عندك درب مرسركيس اللي هي درب مميزة، وعندك درب بعلبك جمالها انه بتبلش ببشعلة تخلص ببرع بلعة تنورين، 5 ساعات مشي 7 كيلومتر ونص، تقطع بجرد كتير حلو. بلد صار له الوف السنين، من البحر، من السور الفينيقي، من القلعات، من الجبال، من هالارزات، واهم شيء من هالزيتونات اللي صار اكثر من 2045 سنه. تخيلوا بلد هالقد عريق هالقد قديم فجاه يخلص؟ ابدا، لانه ما حدا قبلنا استسلم ولا حدا من الجيل القديم استسلم، واكيد نحن ما رح نستسلم على دورنا. اليوم بهالايام انترنال توريزم صار وقت انكم تظهروا انتم واولادكم وتتعرفوا على لبنان، على احلى بلد بالعالم. 3 ايام 72 ساعة 50 وقفة ب 21 ضيعة، وبعدنا بأول الطريق. قضاء البترون بيعقد وصار وقت انتم تكتشفوه معنا. إذا عبالكم ما بدها شيء، لحقوا كل الوقفات أو دقوا لليف نو تريس وبقول لهم كثير ميرسي على كل التحضير، راي عمل شغل بياخذ العقل. من النوم للأكل للناس اللي تعرفت عليهم، عن جد 3 ايام ما بعرف كيف بعدني واقف على جري بعد كل الركض اللي عملناه، كان لازم أعير كم كيلومتر. إن شاء الله تكونوا انبسطتوا بهالبرمة، وبهالوقت عبالي اقول انه نحن بيروت ما نسيناها، وبيروت ابدا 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 ما نسيناها، بس كمان بهالايام لازم نرجع نتذكر كلنا سوا انه لبنان ما بيموت، وفي 1500 ضيعه، في شعب ناطركم، في ناس محبه، في ناس عبالها تعيش، في ناس ما بتستسلم، ناطرتكم وناطرتكم بلبنان. كل قلوبنا مع بيروت، قلوبكم لازم تكون مع كل لبنان. من هون بقول لكم باي، ومثل هالزيتونات ما رح نموت ورح نضاين بعد 2000 سنه لقدام.